السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزقة plombier، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم فيديو جديد، واحد من يكون خادم وخادم ومشي مكمل ومخلطه وصاي يبغي يخدم التدفئة المركزية. كيف هو التيوات كيما هضرنا، النص الديار مخدومين النص ماشي مخدومين. حتى اليوم قلنا قال نخدم ما طلقنا لها التيوات. في هذه الحالة هذه الصالة نديرها راديتر هنايا، هاي الحبة دايرة ب les appliques طوال TM ولا les appliques طوال، هادو فوغاتي ماشي TM، les appliques طوال بلعناهم باش ما يضيعوهمش ولا عفسة، gabarit fini. وهذا الدار مخدومة دخلنا منها درناها مور الباب، زعما درنا احتمالات وحسابات وتخطيط وكاع. درنا واحد هنا في ال couloir بلا ما نقلعو تاع الدوسو، بلا ما نضيعوه دخلنا من الغادي وطلعنا هاي واحد هنايا تاني. وهنايا قلعنا غير حبة تاع dalle de sol، دبرنا خوه كان كاين dalle de sol لقينا منه، قلعنا غير حبة فوتنا تيواتنا وركبناه، ركبهم ال maçon. ال douche ها ولا راه تما قيد الانجاز، درنا serviette و lavabo وال douche تما مع ال douche de tête. هنا مازال ال maçon ما عرفتش راه يدير هنايا، خاصها هي والجهة اللي منا حاشاكم مخدومة، donc كانت مخدومة قلت لك راهي مخلطة مخدومة. خرجنا التيوات هنايا apparent طلعناهم درناهم apparent، بصح نص apparent نص encastré، تما apparent غير في الطواليت هنا في هاد البلاصة، هاد الطرف هذا برك يبان والطرف هذا كيما غادي يبان، ودخلوه في الحيط، يدخلوا في الحيط، خرجوا منها هما، خرجوا منها في الحيط من اسمه ولا encastré، وراحوا لل distributeur. درنا serpentin هنايا، الماسورة لا يحفر يضيع، deux plaques بغا يدير la chape بغا يغطيها في طوع الفيس وكاع الخسارة باش ما ضيعوش. كاينه séparation هنايا من لافابو ومن ال serviette، يطلع حيط هنايا كي السبالة اللي قاعدة تسيل هذيك مؤقتا، شي تاعي هذيك كاع تحسبوها تاعي كاع. هنا les bouchons، قاس les bouchons باللحم دخلنا منها، هاي قطعنا هذه الحبة تاع ال faïence دخلنا منها، قطعتها نيشان ريقليتها ومن بعد خويتها، وجا كي طلقنا tuyau جا ال maçon باللحم، قلت تقعد الخدمة مقيه. وهنا الدار هذه راهي مخدومة، دخلنا مور الباب، هاي دخلنا في ديك الدار وخرجنا مور الباب، ها les appliques الطوال غطيناهم بالشطاطو باش يبقاو جدد، بقات غير بنتوره في الديار. ايوا منا كوزينه تاني راه خادمها شابه ما شاء الله. دوك نخرجكم التيوت من جبتهم، هادو تاني زوج هايلة، درنا وحده هنايا، قطعنا ثاني هنا حبه تاع faïence، تسمى قلعنا ثلاث حبات، ست حبات قطعنا ثاني هايل. خدمنا بال isolant الجهة تاع الكارات خدمناها بال isolant، والجهة تاع تما زوج ديار ماشي مخدومين تاع ال couloir، هما دارو دخلوا في الحيط وخرجوا هنايا في ال couloir. والزوجين درنا واحد هنا مور الباب، وهذو تاع رايحين للكوزينه، sanitaire تاع الكوزينة هذو بال génie والاخرين بال isolant. فاتو هنايا ودخلنا مع الحيط، الحيط هما من برا، واش عملت بالكم ولا لا؟ هذا منا دخلنا تحت ال potager للكوزينه. الكوزينة خرجنا درنا un tuyau خرجنا تحت الكوزينة، خرجوا apparent، درنا un tuyau وخرجنا روبيني للحوش. الكوزينة خادمها شابه ما شاء الله، هاي خرجوا تحت الاخر وجاو ودنا un tuyau، خرجنا واحدة للحوش. ركبنا mélangeur FLR ولا SLR والله ماني عاقل، هذه شابه FLR ولا SLR والله ماني عاقل. هذا قاعد، هذا خادم في السامب، حاجة السامب ها كذا ما زعما ماشي مكمل، ماشي مكمل. هنا درنا ها هذا خدمة الربوج هذا ساي قلعناه، ما بقات غير التيوات يقطعهم وصاي. خرجت غادي درنا روبين هنا في الحوش، لقنا فيهم الماء وكاع، هذه راهي تسيل وقيل. هاي هذا غير تاع citerne برك، ما كاش la pression بزاف تحسبوا من ما ناقص ولا. ايوا هذه هي، هادو التيوات نهار الاول نفوتهم يغيب ال provisoire غادي ينقلعو هادوك، خليهم احتياطيين يردمهم. هنايا نخرجكم للحوش الكراج، حنا درنا كلشي في الكراج، نشرح لكم نخرجكم في الكراج، غطيناهم بال ciment وكاع. كراج شوية عوج وجهه طالعه وجهه مهوده، فاتو منا التيوات تاع الرادياتور، هما فاتو منا وطلعوا. هنا درنا جوج حبات زيادة، قال لك اون كان ندير تواليت ولا عفسه ولا دوش ولا من تحت الدرج، الدرج غادي تجي بلاصته تما. وهذا الابيض غادي ينقلع راه غير محطوط وصاي. هنا دروك هنايا كاينه تحتها ceinture، تحتها كاينه poutre، ceinture حنا نقولها تحتها، وما بغيناش نقطعوها، بغينا ندخلو الطابلوت في الحيط، ما عندناش كي نديرو، في الدوش ما يجوش، في التواليت ما يجوش، ما عرفناش كي نديرو، بغينا ندزوهم غادي للحيط، الحيط تاع التواليت حاشاكم مخدوم faïence، تما لازم نفتح على الحيط من تحت. هذه هي البلاصة الوحيدة اللي نركب فيها. درنا distributeur هنايا شوفاج، ودرنا sanitaire، وغادي يبني لهم بال brique، طلع حبه حبه من تاع brique، خدمهم كي الدار، يزيد يطلع الفوق نديرو هنايا حداها جانك chaudière، حداها جانكر. هي هذه تتبنى بال brique وتتبلع تخدم بال faïence. هذه alimentation تاع الماء بارد تجي من citerne، وغادي tuyau اللي يطلع، ومن بعدين هذو غير provisoire، بعدين نعاودهم بال PPR ريغليهم. شو هو ريغليهم تما. هذه الخدمة من نولي مؤقتة، تعاود تخدم بال bypass. هذه هي الحل الوحيد هنا، ما كاش حل واحد اخر، كاش حل واحد اخر. خاطر ما غادي تاني مورايا كاين ceinture وغادي كاين ceinture، الا درتهم غادي تما غادي نتلاقى مع ال toilette، ال toilette غادي تما نفرع الحيط من تحتها. بصح هذه الطريقة الوحيدة اللي دخلتهم باش ما يبانوش زعما مبهدلين، زعما هذه الطريقة الوحيدة باش ما يبانوش مبهدلين، خرجوا كيما هكا. خدمنا ب isolant، الله يعطيه الصحة السيد عطانا isolant، لقينا عندها les sheets بزاف، قالنا دو خدموا وحسبوا رواحكم وقيتروا رواحكم وجيبوا لي، باش لقطنا كاع les sheets خدمنا بهم وبقى لنا. السيد والله ما شاء الله في البرج، برج ولاية معسكر، ربي يحفظه، وتحياتنا كاع الناس. عين فارس، عين فرس، عين فارس ولا عين فرس؟ عين فارس، ناس معسكر، تحية كاع الناس معسكر، ناس الصحراء، إيه؟ ناس ورقله، ناس ورقله، اي ربي يحفظهم. هذا هو ال tuyau، قلنا نخدموا ورجعوا، وصلنا مضيعين له بزاف les sheets الاخر يخدموا ويرجعوا هم. ال isolant كي تخدم تبقى متر ونص ما تخدمش بها، ما عندك ما تبيعها، ما تيكوش، ما تقدرش ترجعها. حنا خدمنا بهم ما ضيعناش، خدمنا الحساب تاعنا نيشان، ما درناش كاع les manchots ولا اللقيات ولا، خرجت كيما هكا الخدمة. لا غالب انا كون زعما ست طوالات ماشي مخدومة وكاع كنت ندير distributeur غادي نخرجها مع ال pilier، كنت نقرب هنا ندخل مع la pompe كلشي، تما كنت نخرجها هنا هكا وتهود يندير هنا، من تلاقاني مع الاخر ما نجيش نهود لتحت نعاود نطلع تما. هنا كنا طلعنا غادي نهرس poutre، هذو المصوات اللي كاين اللي يفهمني وكاين اللي ما غاديش يفهمني. ceinture ما تنحفرش. هذه هي الخدمة وريتها لكم ما شاء الله والحمد لله، تهلاو فينا. هو قال لي صور فيديو، انا ما باش نصور، غير هو قال لي يبقى ذكرى يبقى. هاي الحبة الحبة faïence قلعناهم دوك يتكولا وحشي يجي يكوليهم ال maçon. هنايا الغلطة اللي دارها، توالت راه مهودها، لازم تطلع دروك توالت على حبسنا، توالت غادي تطلع تولي مع المستوى تاع ال couloir هي والدوش. بغا يخليها دبر راسها، هو يعرف، هو يكالكيلي. هذيك البلاصة ما بغيتش نخرب فيها، هو راه دايرها كيما هكا، بغا يخدمها regard ومانيش عارف، خرجت دايرة كيما هكا. هذه هي يبقى لنا ذكرى سيئة. قلت له تيوت مراهم فايتين هون منا دايرين هاك الحين ما شاء الله كلشي. ديروا لي abonner ابينو، ديروا لي ابينو، ديروا لي abonner وربي يحفظكم. ما تنساوش ديروا لنا ابينو وتفعيل الجرس، والصلاة والسلام على رسول الله، وربي يحفظكم.